السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب الكل بخير. اليوم وصفتنا هي الكليشة العراقية بطريقة مضبوطة تجنن. مثل ما تشوفون الشكل والقوام مالتها يحكي. المكونات والمقادير وكل التفاصيل حتكون مكتوبة اسفل الفيديو. سويت انا اليوم كيلو طحين، خليت عليه شكر، حليب باودر، شوية خميرة، شوية ملح، شوية فانيلا، شوية حبة بركة وهيل. تقدرون حبة البركة ما تخلوها، يعني هالشي اختياري. راح اخلط المكونات، بعدها راح اخلي زبدة ودهن انا خلطتها اليوم، وراح ابدي افركتها مثل ما تشوفون هالشكل الى ان احصل على قوام رملي. طولت اني هنا 5 دقائق يلا حصلت هالشي، لازم تكون رملية. بعدها راح اضيف المي وابدي الم بيها. طبعا اذا اريد احصل على كليشة مثل ما تشوفون ببداية الفيديو او شفتوا انه تتفركت، انه ما ابالغ بالعجن، وانه اخلي كمية الزبدة او الدهن مضبوطة. اذا اريدها قطنية لا، انه اظل اعجنها وازيد الدهن. انا هنا سويت الطريقة الاصلية للكليشة اللي شكلها شفتوه بداية الفيديو، انه بعد من اجر العجينة تنجر بيدي، مو القوام قطني ويصير مثل الفطاير. فهذه هي الطريقة المضبوطة للكليشة العراقية القديمة. راح احضر الحشوة، خليت جوز طحنته وخليت له شوية شكر ودارسين وراشي. هاي الاضافات كلها اختيارية، تقدرون تكتفون بس شكر ويا الجوز، اساسا هو طعمه طيب ما يحتاج نكهة. حتى الفستق الحلبي تقدرون تخلوا له بس شكر او ممكن شوية مي ورد، يعني كل اضافة ضفتها هي اختيارية. انا سمسم محمص وطحنته شوي وخليت له حليب مكثف، تقدرون بدل الحليب عادي شكر. بالنسبة للتمر فلسته وخليت له دهن حار وشوية سمسم وشوية هيل وخليته على النار، يعني شوحته إلى أن حصلت هذه النتيجة. هسه راح نجي على التشكيلات، همينة براحتكم. التشكيلة اللي انتوا تحبوها واللي تشوفوها سهلة عندكم تشكلوها. أنا شكلت هاي التشكيلات اللي قدامكم وصورتها على مود تشوفوها، إذا تحبون يعني تسوون مثلها. مثل ما تشوفون هنا التمر كله خليته على العجينة وخليته على الوجه سمسم وقطعته بهالطريقة. تقدرون تشكلون مثلا على شكل وردات، عدة أشكال بالوردات همينة تكون، أو أي تشكيلة عادية أنتو تحبوها. هنا هذه التشكيلة القديمة اللي احنا متعودين عليها ونحبها، هذه أحلى تشكيلة بالنسبة لي، كلش أنا أحبها، بس تاخذ همينة وقت. فتقدرون همينة تستخدمون القوالب، قوالب الخشب أنا همينة أفضلها. وبالتالي التشكيل والعجينة وحتى طريقة العمل حسب كل واحد يحبها. في بعض الأحيان أكو يحبون إضافة لبن شوية والعجينة، إضافة بيضة، إضافة حليب سائل، كلها حسب الرغبة. هذه التشكيلة هم أني كلش أحبها. في بعض الأحيان حتى أشكل فطاير هيجي تشكيلة، بس همينة تاخذ وقت. بالنسبة للشوي مال الكليشة، أول شي ما تحب نار عالية، يعني إنه نشغل الفرن تماما يصير حار. بعدها راح أخلي التبسي وأخليه بظرف الوسط، ما أخليه مباشر على النار. من أخلي التبسي إنه النار تكون مالته تقريبا 180، يعني مو عالية، يستوي الجو وبعدين أشغل فوق يستوي. في حالة الفرن ينفتح من الجهتين الأسفل الجو، عادي تقدرون تفتحون الفرن أسفل الجو وتخلوها بظرف الوسط وتستوي. بالنسبة اللون مالتها تقدرون للي ما يحب البيض إنه تدهنون الوجه بس حليب سائل. بس إذا تريدون مثل اللون اللي أنا مبين بالفيديو، أنا خلطت بيض وخليت وياه شوية نسكافيه وخلطت أو خليته على الوجه. ممكن بس صفار بيض تدهنوه تطلع لونها يجنن بهالشكل، وما بي أي زفرة إذا تخلون وياه شوية نسكافيه للبيض أو شوية فانيلا حسب رغبتكم. وقلت أرجع وأقول ممكن إذا ما تحبون البيض تدهنون وجهها بس حليب سائل، بس ما راح يطلع لونها مثل ما شفتوا بالفيديو. هاي التشكيلات اللي أنا شكلتها مثل ما تشوفون هنا. أنا شكلت الوردات وشفتوا قبلها شكلت همينة تشكيلة تمر كلش حلوة.
هنا أنا حشكل تشكيلة الورقة. طبعا هذه التشكيلة همينة كلش أحبها وأحسها سهلة، يعني تقدرون همينة تشكلوها هالشكل. بالسكينة من النص سويتها، وبعدين على الأطراف من الجهتين. يعني هنا أنا حشيتها طبعا تمر، وأكل بعض حشيتها حلقوم. هنا أنا خليت جوز، وبعدين خليت العجينة وفتحتها مثل ماذا تشوفون مثل الخفيفي، بس تشكيلة الهلال تجنن شكلها وطعمها همينة. طيب تقدرون عادي تحشون يعني أو تسوون خفيفي، تحشوا تمر أو حلقوم حسب رغبتكم. هالشكل عندي طلعت، وخليت مثل ما قلت لكم أنا خليت هنا شوية نسكافيه وشوية حبة البركة على مود يصير على الوجه همين حبة بركة، أو ممكن سمسم وشويتها تبسي سويت مثل ما تشوفون، وهذه النتيجة مالتها. أنا متأكدة إذا جربوها راح تحبون هذه الطريقة، وأنا معتمدة هذه الطريقة من سنين طويلة. حتى كنت سابقا أشتغل تجهيزات وأسويها بهذه الطريقة وأبيعها. أتمنى أكيد عجبتكم، وأكيد أتمنى تجربوها، وأكيد أتمنى أشوف تطبيقاتكم وأشوف لايكاتكم وتعليقاتكم، وبس وألف عافية.